السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم هذا شرحنا شلون تزيد الفريمات ب GTA San Andreas. طريقة كلش سهلة بلعبة Driver وعلى كل الأجهزة، على الأندرويد وعلى كل الأجهزة، والشرح كلش بسيط وبدون أي تعديلات وبداخل اللعبة وبسهولة. هسه خلينا نبدي وياكم بالشرح. قبل لا نبدي بالشرح حطونا لايك واشتراك بالقناة، خلينا نوصل هاي القناة 1000 مشترك. وهسه خلينا نبدي بالشرح. هسه مثل ما تشوفون، هسه شو نسوي؟ راح ندخل على الخريطة، نروح على هاي ثاني وحدة، نروح على هاي ثالث وحدة. تشوفون هاي راح اشركم، هاي ذني الاثنين تسوون max، وهاي تسوونها off، وهاي off، وذني تسويهم 100، تسويهم 80. بعد كيفك، انا اسويهم ذني 80. هاي مثل ما تشوفون سويها 80، سوي 80، وذني نسويهن max، كلمة تتحول من كلمة max، وذني نسويهن off. هسه شوف نطلع، هسه نشوف اللعبة، شوف اللعبة شلون الجرافيك تحسن. وهذا شرحنا اليوم، شكرا للمشاهدة.